السلام عليكم احبتي، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. في هذا الفيديو هذا غنشارك معكم واحد البسبوسه اللي سريعة التحضير وكتجي رائعة. هنا المقادير غنحطهم لكم على شاشة الفيديو ديال البسبوسه وديال الكريمة. بسم الله على بركة الله. في اناء كندير البيض مع السكر مع الفاني وكنطرب مزيان مزيان، كنضيف الزيت وانا كنطرب، نزيد ياغورت والقياس ديال ياغورت حليب، وكنطرب مزيان وكنغربل واحد المعلقة ديال الدقيق كنديرها حتى هي، ونزيد السميده ونطرب مزيان. هنا ملحوظة، الخليط خصو يكون خفيف جاري. كنزيد الكوك وكنزيد في الاخير الخماره، وكنكون هنايا داهنه ال moule بالزبده ورشه باللوز effilé ودايراه في الثلاجة، وكنخرجو. تقدروا تستغنوا على اللوز، ديروا غير السميده. وكنخرجو كنسخن الفران، كوب الخليط ديالي كندخلها الفران طيب شعل الفوق والتحت مسخون مزيان، وكنخرجها نسقيها وكنكب عليها.